سألتني مين بختار، أنا ولا ميسي؟ ابتسمت، مش لأنه السؤال بسيط، لا، لأنه رجعني سنين لورا. كنت ولد صغير وكل ما أشوفه على التلفزيون حس إنه في شي بيفهمني. كان بالنسبة إلي أكثر من لاعب، كان هو برشلونة، وكان برشلونة هو الشي الوحيد اللي بيخليني صدق إني قوي وأنا عمري 10 سنين بس. كبرت وكبر معي حبي إله، صبرت معه بسنين الخسارة وبكيت لحالي لما طلع من برشلونة، وركضت فرحان بالشارع لما سجل هدف بالدقيقة الأخيرة. فكنت حس إني عم عيش معه من بعيد بس بصدق، وما كنت أتخيل بيوم حدا يدخل قلبي من نفس الباب اللي دخل منه ميسي. بس هي دخلت، ما سألتني عن أهدافه، بس كانت تهتم إذا كنت جوعان. ما ناقشتني بموسم انتقالاته، بس كانت تناقشني ليه ساكت اليوم. ما شجعت برشلونة، بس كانت تشجعني كل مرة أوقع فيها. مرات كانت تقلي كتير بتحبه، وكنت جاوب يمكن لأنه ما خذلني أبدا. بس الحقيقة كنت خاف من خذلها أكثر من أي مباراة خسرها. لهيك لما قالت لي أنا ولا ميسي، قلت لها هو اللي علمني كيف حب، بس أنت اللي علمتيني لمين أعطي هالحب. ما تنسوا تعملوا follow وبس هيك.